لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 أنت الرحمن يا الله، أنت الرحيم يا الله، أنت السلام يا الله، أنت العزيز يا الله، أنت القدوس يا الله، أنت الجبار يا الله، أنت الغفور يا الله، أنت الغفار يا الله، أنت العليم يا الله، أنت القهار يا الله، أنت المعطي يا الله، أنت الوهاب يا الله، أنت الشاكر يا الله، أنت الحميد يا الله، أنت الواحد يا الله، أنت الجميل يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول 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 الله. أنت الرزاق يا الله، أنت السميع يا الله، أنت الفتاح يا الله، أنت البصير يا الله، أنت المنان يا الله، أنت اللطيف يا الله، أنت الجواد يا الله، أنت الخبير يا الله، أنت الحليم يا الله، أنت الشكور يا الله، أنت العظيم يا الله، أنت الودود يا الله، أنت الرقيب يا الله، أنت القريب يا الله، أنت الكريم يا الله، أنت الكبير يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول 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 الله. أنت الباسط يا الله، أنت الحفيظ يا الله، أنت البارئ يا الله، أنت المقيت يا الله، أنت القاهر يا الله، أنت الحسيب يا الله، أنت الشافي يا الله، أنت المبين يا الله، أنت الحكيم يا الله، أنت المجيد يا الله، أنت الشهيد يا الله، أنت المليك يا الله، أنت الوكيل يا الله، أنت القيوم يا الله، أنت المتين يا الله، أنت السبوح يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول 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 الله. Don't forget to like, comment, share and subscribe to